السلام عليكم ورحمة بكم، أهلا وسهلا. les élèves de troisième année toute section بصفة عامة، بويسك هذايا بروجرام يخصكم الناس الكل اللي نخدم فيه توا دينومبرمون ايتود فونكسيون. باهي يا سيدي، نحب نسلم على الجماعة الكل اللي يجوني. مرحبا، تنجموا تهزوا ايديكم هنشوفوا اللي انتم معايا ولا لا، تسمعوا فيا ولا مش تسمعوا فيا. هاي يا سيدي، مرحبا، أهلا فاتن، على السلامة. عندي الشريف، منتهى، لينا حازم. باهي، عندي سيف مش معايا، بدأت سارة، عسلامة يا سارة. سي بون. سوار. باهي كالعادة نعملو نجربو تستيو نوتخ ميكرو كي بنشوفو إذا تسمعوا فينا ولا لا. باهي، علي نحل لي ميكرو بالنسبة لفاتن ولا لشكون آية فاهمة. عسلامة يا آية، تسمعنيش يا آية؟ الميكرو يا فاهم. أي، ألو. باهي نرجع لك شوية آخر آية، نشوف ندست الميكروات معاكم كل. لينا، تسمع فيا ولا مش تسمع فيا؟ نسمع هاي. فيه. هاي ميرسي، لينا يعطيك الصحة. باهي آية ما جاوبتنيش، مش عارف إنك عندها بروبليم دي ميكرو ولا لا. آية تسمعني؟ نسمع فيه. هاي يا وينك يا بنتي، نسمع لاباس فيك. عليك؟ هاي باهي. الحمد لله. الحمد لله. عندي آية أخرى ترى، نشوف اللي جات مش لها بيرة محالة كونكتي. هاي آية رمضاني، يا آية تسمع فيا أنت ولا لا؟ هاي سيدي، هاي اللي عندهم حاجات كنكا ينحيوهم. منتهى، وينك يا منتهى؟ أهلا وسهلا، مرحبا بك يا سيدي. باهي، عندنا الشريف. شكون الشريف درا؟ مش سارة دي، شريف آخر. باهي نشوفوا سارة شريف معايا ولا لا. عسلامة يا سارة. أهلا وسهلا، وين أحسك بعيد يا سارة، بديت راقدة. ليه؟ هاي باهي، ما أنا خاطر أحسك بعيد شوي. باهي. سوار، شوف سوار. يا سوار تسمعنيش توا؟ سوار، أو يدك صبون، مش عارف على الميكرو نتاعك سي بون مريقل. شوفوا سي محمد مورالي، سلامة محمد، معانا ولا لا؟ يا محمد، نحل في ميكرو أنا يا محمد، أنت شوف روحك أنا معانا ولا مش معايا؟ شوفني إيه سي محمد، سي بون. سوار تخص. به، شكون مازلنا ما كلمناهمش؟ آية كلمناها، آية الرمضاني ما جاوبتنيش. هاي هز يدك نشوفك تبع فيها ولا لا يا آية. هاي ان توكا سي با غاف سيدي، كالعادة أنا نحب الناس الكل تشاركوا كالعادة. أنا وخلي اللي عندهم ميكروات محلولين ينجموا يدخلوا، اللي مش محلول يهز يده باش نعرف اللي الميكرو مش محلول، ونخدموا مع بعضنا الناس الكل كيما متسانسنا به. عندنا اليوم عندي دو اكزرسيس افير. عندنا اكزرسيس كونسيرنون لو دينومبرمون، اكزرسيس كبير شويه، اي ان اوتر اكزرسيس اللي هو فيه على ليتود فونكسيون كالعاده. به، هذا اكزومبل ديتود فونكسيون. باش نبداو مع بعضنا بالاكزومبل ديتود فونكسيون قبل دينومبرمون ساعه. نبداو بالاكزومبل ديتود فونكسيون. هذه فونكسيون مخلطه شويه، ومن بعد نمشيو للدينومبرمون في عقلنا واحده واحده. Allez, vas-y. On commence donc ces séances على بركة الله. نبداو في l'exercice numéro 2. La première partie هي fonction g définie par 1 moins 2x au carré plus racine de 1 moins x carré. Ben, pour tout réel x appartenant à l'intervalle 0,1. La première question, question تاع العادة استانسنا بها، هي l'étude de la dérivabilité و l'étude de continuité. هذوك les questions ماناش نبدلوا، ماناش نجيبوا حاجات جدد، معناها سهل شوية. ديما les mêmes questions, mais نبدلوا juste la fonction والكركاس يقعدوا بيدو. Étudier la dérivabilité de f à gauche de 1. L'étude de la dérivabilité d'une fonction à gauche de 1. On va commencer donc par la première question. On a l'exercice 2, je parle d'exercice 1, c'est pas grave. L'exercice 2, la partie 1, vous allez étudier la dérivabilité à gauche de, premièrement, petit a,
Donc la dérivabilité à gauche de 1, voilà. À gauche de 1, donc on va faire la limite qui me tarfou, x tend vers 1 moins, et la fonction c'est notée g, donc g de x moins g de 1 sur x moins 1. Il y aura des le problème, c'est de savoir, bien sûr, calculer la limite, ou la limite, ou toujours les mêmes problèmes de calcul des limites, ديما نعاود نلقى فيهم، انا نصلح في الكوبيات نلقى كان في لي فوت تحكي ولا ما تحكيش، معناها سيرفيان تو ميم تشوفهم الميثود الكل، ديما تلاقيهم ده مش عارف انا شنو حل بوغ لي ليميت نتاعكم هذوما، يلزم برشا تركيز والخدمه في الليميت. الوغ خاطر الباز نتاع لي فونكسيون هو الليميت كما تشوفوا معناها عام كامل راح نقرا في الليميت ومش باش تنحى معنا وما زالت معنا في الباك معناها. Alors, limite lorsque x tend vers 1 moins, la fonction g, je la remplace. L'expression, il y a 1 moins 2x carré plus racine de 1 moins x carré. Et je calcule g de 1. g de 1, هذيك تحسبها لهنا تعطينا 1 moins 2 moins 1 وهذا يعطينا 0, donc moins 1. Donc هنا plus 1 sur x moins 1. Ben, هذه la fonction qu'on va calculer sa limite. C'est x tend vers 1 moins. Donc, ça fait 2 moins 2x carré, donc ça fait 1 plus 1 font 2, plus racine de 1 moins x carré sur x moins 1. Ben, هاي الليميت سيدي عندكم، هاي اعطيوني عاونوني في الليميت، هاي عندكم انتم الليميت، يزيني انا ما خدمت ديما نخدم وباقي ديما نلقى في اللي فات. هاي كيفاش تخدم الليميت هذه معايا؟ شكون؟ كلكم نحب الناس كل تشارك، مش واحد. الوغ شكون يعاوني في الليميت هذه كيفاش؟ هاي لازم تتكلم عنده ميكرو محلول اللي سينو نسكت، لازم كلكم تحكيو. طبعا عوضوا الاكس بالان. باهي عوضنا الاكس بالان يا منتهى. هاي اول حاجه نعوضوا الاكس بالان، هذيك اول حاجه هي التعويض جو بلاس. اذا كان مش نعوضوا في الديريفي ديما حاجه حطها في بالكم، اذا كان نعوضوا في الديريفي لازم نلقاو 0 سور 0، كانش فما غلطه. الوغ نعوض الاكس بالان سا دون 2 موان 2 هنا 0 وهنا راسين دو 0 0 سور 0 فورم، سا سي اون فورم. انا حاجتي بك الفورم كيفاش نحيها تو. باش نعملوا لها ترى تصور نضربه في الكونجوغي. باهي. اي فوالا parmi les moyens نتاع 0 sur 0 فما في الراسين en multipliant par le conjugué. ولا عندكم دو فاسون، او بيان خرج لك الاكس موان 1 فاكتور. اي ما يهمنيش خرجها، فما كل راسين فيها مشكله قلقتني. علاش كي يبدا عندنا راسين ديما نختار نضرب في اي الكونجوغي؟ صحيح عندنا راسين نعملوا في الكونجوغي. محمد خلينا نشوف معنا محمد، الميكرو بتاعك محلول ولا؟ محمد تسمع فيا ولا؟ وي محمد هاك الميكرو محلول عندك سي محمد. خلينا نسمع حسك يا سيدي. سي بون باهي. ها يا سيدي شقلت لي نعمل، شقلنا نعملوا تراه؟ قلت لي كونجوغي داكور ماشي معاكم، الكونجوغي توصل. هاي شنو الاخر؟ نحب نخدم احسن من الكونجوغي انا. تنجم نعمل اخر. قلت له نحب نخرج اكس موان 1 فاكتور باش تصير سامبليفيكاسيون داكور، مي عندي مشكل بروبليم تاع الراسين. صحيح عندي مشكل بروبليم تاع الراسين. ها يا سيدي نجموا نحكيو يا راهو ساره، تنجم تتكلم راهو ما يسالش راهو. باش نجموا نعملوا هذه ليميت قسمه واحده معناتها باين هذا فيكم اثر عليكم رمضان انتم ولا فايده. ها يا سيدي جو بو لا بارتاجي كيما قلنا. صحيح اللي قال لي كونجوغي ماشي معاكم، لكن نجموا نقسموها هذا وحده على هذا وحده، قسم على دو ليميت، ردوها 2 فاكتور دو 1 moins x carré sur x moins 1. البارتي الاولى وحدها والبارتي الثانيه هي الراسين دو 1 moins x carré sur. هكا اسهل لكم، هكا اسهل من الكونجوغي خاطر تضرب في الكونجوغي تولي كالكول كبير شويه، مش غلط صحيح هو، مي هكا سي ميو. باهي ايكال ليميت x tend vers 1 moins. هذا اون بو سامبليفيي. هنا تشوفوا عندكم فاكتوريزاسيون، هذا برودوي ريماركابل. هذا 1 moins x au carré c'est un produit remarquable. باش تحطوا 1 moins x facteur de 1 plus x، عندنا 2 facteurs de 1 moins x وهذا 1 plus x، واللوطا كيف كيف هذه x moins 1 تنجموا تردوها سيني موان وتردوها 1 moins x باش تلقاو سامبليفيكاسيون. هنا لا ميم شوز بالنسبه لهذه باش نعملوا لهذه سا سي 0 sur 0 sur 0، هذه 0 sur 0. هذه ما عندكش الشوا. هنا جو ملتيبلي بار لو كونجوغي، دونك هنا جو ملتيبلي بار راسين، هنا راسين de 1 moins x carré والفوق تضربوا في الراسين شو لكم 1 moins x carré اللي هو 1 moins x facteur de 1 plus x. فوالا هذا كله كالكول ici. La simplification توا
vous allez avoir x moins 1 x moins 1 هنا باش يتنحى هنا كيف هنا باش تلقاو 1 moins x وهنا x moins 1 باش تخرج لكم سيني موان لبرا بقية الكالكول شو يبقى هذا كاسكي الغاست هنا تو تعويض 1 plus 1 2 2 fois 2 4 4 sur moins 1 moins 4 هنا de l'autre côté باش تلقاو 1 plus 1 2 ولوطا vous allez avoir 2 sur 0 même 0 plus كوا racine 2 sur 0 plus donc هنا شنو نلقاو في الاخر ليميت فينال موان 4 شحال عندي فيها اعطيني هذا قداش يجيب لنا سي عطينا موان انفيني داك très bien ça c'est moins l'infini alors la conclusion توا هاي conclusion dérivable ولا مش dérivable ديريفابل خاطر ما لقيتش n'est pas dérivable صحيت ماهيش فيني la limite باهي نقولوا la fonction g n'est pas dérivable à gauche de 1 à gauche de 1 باهي شكون يقول لي شنو l'interprétation graphique de ce résultat شنو l'interprétation يحكيوا كله اللي باهي سوار خلينا نحاول نحل لك الميكرو مش نشوفوا سوار الميكرو محلول ولا ترى شوف سوار لا تستي الميكرو نتاعك سي بون سوار ترى حاول تستي انت شوي كمان نحل من هنا وانت تستي سي بون ما مشاش محمد كيف انا تستي الميكرو نتاعك شوف الميكرو نتاعك بروبليم انا حليت الناس كل محلول محمد اسمع فيها سي بون تو سي بون اسمع باهي تراه سوار مازال داك هاو مش بروبليم دو ميكرو فيها شريف زاد لو الشريف اسمعني اهلا وسهلا سيدي هاي باهي تري بيان خاطر مشرف فيك معايا مازالت لي لينا زاد ما شاركتش معايا لينا موجود الميكرو محلول فراس ترى شوف الميكرو نتاعك فراس سي بون سي بون اسمعني سي بون باهي لينا مازالت صافاش يا لينا شوف الميكرو نتاعك يا لينا يمشي سامارش سا فونكسيون يا لينا لا يمشي ده ما دي سينيال شوف يا لينا توا سافا مسيو هاي تري بيان ميرسي فوالا هاي شكون قاعد لي مازال ما شاركش معايا رمضاني ايه سي بون تسمعني الناس كل مع بعضنا باش نكونوا باهي هاي سيدي يقولوا لي الانتربريتاسيون تاع الريزولتا هذه هاي كاينه الليميت طلعت لنا موان انفيني جيومتريكمون شاتينا جرافيكمون اف ادمي ان جي ادمي نقولوا لا كورب دو جي La courbe de G admet une demi-tangente verticale dirigée vers le haut à gauche en moins 1. باهي علاش قلت لهم فيغ لو مش فيغ لو با خاطر هكا قال لي الليميت احنا عملنا الليميت اغوش طلعتنا موا وعندنا موا لانفيني صحيت هذاك باش نعمل باش نحب الناس كل يعني عنده مشكله يتذكرها زاد الحكايه هذه يبدا عندنا موا تولي دومي تونجونت فيرتيكال ديريجي فيغ لو صحيت صح محمد اي نمشيو الكاستيون اللي بعدها توا هذا ليتود لا ديريفابيلتي اللي فات جوستيفيي تو شنو الفرق ما بين السؤال اللي كنت نخدم فيه توا والسؤال اللي نخدمه توا جوستيفيي لا ديريفابيلتي دو جي سور لانترفال 0 1 اوفير هاي كيفاش باش نعمل الحكايه هذه توا justifier la dérivabilité. Question. Petit b. هاي ولا تكون معايا. كيفاش نعمل question هذه petit b. Justification de la dérivabilité sur l'intervalle 0, 1. كيفاش هذه؟ définie sur l'intervalle هذاك دوك نعملوها جي بريم تو. ديريكتو جي بريم. هادو question أغزر سؤالي صار. Question. Justifier la dérivabilité de G. Justification. علاش dérivable هذيك شنو قال لك اللي هي dérivable؟ إذا كان fonction définie ça ne veut pas dire qu'elle est dérivable. Dérivabilité كيما هي بولينوم جي جي راسيونيل شفتوها جي ماهيش راسيونيل. جي هي لا somme de deux fonctions ساكا ولا حاجة. هي فيها بارتي بولينوم وفيها الراسين. دونك ديريكت نحط أنا dérivable هذه ما عنديش الحق. كيفاش تقسم لا ريدكسيون دو لا ديريفابيليتي؟ نعم الان لحظة وجهك صح. كمل على شكون نعملوا
نقسموها الجي قسموها صحيح. ناخذ البارتي الاولى اللي هي polynôme elle est dérivable sur R. هذاك ما عندوش مشكل. ديريفابل سور توتير اون بارتيكولي سور لانترفال 0 1. وبالنسبه للراسين كيفاش بتصير الخدمه تاع الراسين؟ نخدموا بالليميت. لا ليميت نقولوا نتفاهموا. لحظه الولاد ما يتكلم حد ساكت استنوني. حكايه الليميت ما نستعملوها كان لا ديريفابيليتي اون ان بوين كيما تو السؤال اللي فات قبل ايتودي لا ديريفابيليتي في ان ا غوش دروات لي بوين ابار اون ان بوين ما تحكيليش عن ليميت. ابار سا عندنا لي تيوريم دو ديريفابيليتي كيما في الكونتينيتي بالضبط ريداكسيون معناها يفو سافوار ريديجي شو هما لي فونكسيون كيفاش لي كريتير دو ديريفابيليتي. دونك كيما كنا نحكيو تو مقبل كيما حكيت لي تو باش نقسموها الفونكسيون هذه باغ ريستريكسيون تسمى. دونك اون لا بارتاج باغ ريستريكسيون اكس اون اسوسيي كيما قالت علاقي 1 موان 2 اكس او كاري. هذه شنو هذه؟ سا سيت اون فونكسيون بولينوم. والتيوريم دو كور يقول لنا البولينوم ديريفابل سور توت ار. هذه elle est dérivable sur R. On va donc نحطو en particulier sur شنو؟ en particulier sur 0 1 0 1 ouvert هكا entre parenthèses ماذا بينا نحطو polynôme avec c'est une fonction polynôme. باهي حكينا على البارتي ريستريكسيون الثانيه تو اللي هي تتكون من راسين. الراسين دو ام واكس كاري صحيح. فوالا نبداو كيما الكونتينيتي بالضبط. لكن في الراسين رد بالنا واش نحكي جوست بالك نعملها توا بالنسبه للديريفابيليتي نقولوا صحيح ستريكتومون بوزيتيف مش بوزيتيف. في الكونتينيتي نقولوا بوزيتيف. في الديريفابيليتي نقولوا ستريكتومون بوزيتيف. انا نقولوا 1 موا اكس كاري هذه فونكسيون هذه يلزمها الشروط نتاعها تو. كونتينيو اي هذايا بولينوم. هي بولينوم. دونك اللي كونتينيو مورا ديريفابل وشنو الاخر؟ ديريفابل ستريكتومون بوزيتيف. صح تزيدوا لي ستريكتومون بوزيتيف سور لانترفال تخدموا عليه 0 1 واحد. هذه نقولوا ديريفابل اي نزيدوا هنا ستريكتومون باش نسطر تاع ستريكتومون بوزيتيف سور لانترفال 0 1. باش شكون قال لنا ستريكتومون بوزيتيف هذيك؟ ستريكتومون بوزيتيف تحت الراسين لا هي تكون هي 0 1 صحيت خاطر احنا اون ترافاي سور لانترفال 0 1. نورمالمون هذاك تابلو دو سين تخدم راهو في بالكم ولا؟ نورمالمون تجي حتى جوستيفيكاسيون تاع ستريكتومون بوزيتيف تجي لهنا تحط له اونتر بارونتيز تعمل لي تابلو دو سيني. اش فيه تابلو دو سيني؟ فيه 1 موا اكس او كاري وقتها سانول 1 موا اكس او كاري في الموانزا موانزا سانول في الدوبل في الموانزا سانول في الان هكا ولا؟ السيني نتاعها كيفاش تتحط هذه؟ الاكستيريور شنو نحطو؟ موان معناها والداخل بلوس. دونك احنا اون ترافاي سور 0 1 الانترفال 0 1 موجود هنا هو هذا 0 1 0 1 دونك سي بوزيتيف. سي بور سولا هذاك ستريكتومون بوزيتيف. باهي الوغ كما حكينا على ستريكتومون بوزيتيف ديريفابل ستريكتومون بوزيتيف وقت تجي تقول لي دونك x on associe la racine carrée de 1 moins x carré est dérivable sur 0 1. هذا دونك لو كريتير نتاع الراسين. ديما ما تنساوش الراسين يلزم اللي تحت الراسين يكون ديريفابل ستريكتومون بوزيتيف. اون فوا كملنا لي دو ريستريكسيون باش نجيو نعملو كونكلوزيون تو. اكس اون اسوسيي هي لا سوم تاعها من زوج جي دو اكس. اكس اون اسوسيي جي دو اكس اي ديريفابل سور 0 1 و اوفير. حليناها الان خاطر لقيناها ديجا مقبل ني با ديريفابل. وحاجه ثانيه في الراسين سانول الراسين في الان لازم تتحل. هذاك علاش الانترفال محلول دو كوتي دو 1. باهي يعطينا صحه سيدي في الكاستيون هذه مريقلين تاع الديريفابيليتي. ديما اذا سالنا الديريفابيليتي سور ان انترفال يلزمكم تخدموا بالريداكسيون هكا بالضبط. التكست هذا ريداكسيون. توا باش نحسبوا ديريفي اللي تحكيوا عليها بكري تويك. الكاستيون اللي بعدها هي دريسي لو تابلو دو فارياسيون دو جي. الوغ تابلو دو فارياسيون ولادي كيفاش يلزموا؟ شنو باش لازمنا في تابلو دو فارياسيون؟ صحيت اهم حاجه هي التقييم هي الديريفي. واهم حاجه يفو سافوار كالكولي لا ديريفي. يلزم نعرف الناس الكل تعرف تحسب لا ديريفي. ما يلزمش تلميذ يقرا في التروزيام اني ولا في الكاتريام اني وما يعرفش يعمل ديريفي. باهي الوغ تات فونكسيون قلنا اللي ديريفابل احنا بيتي بي جي
بتي كيستيون احنا توصلنا كيستيون دوزيامون ليسي تابلو دو فاليداسيون نقولوا جي اي ديريفابل جو رابيل اللي هي ديريفابل سور l'intervalle 0 1 هاي سيدي الديريفي نتاعنا جي بريم دو اكس اكوا تيغال الديريفي دو سيت فونكسيون هاي كيفاش بتصير هاي عطيوني انتم الديريفي هاي الولاد تفضل محمد سارة هاي يمشي الكل الديريفي نتاعها كيفاش هذيك موان 4 هكا تاع شنو هي موان 4 موان 4 شنو هو هي خلينا نمشيو مع بعض هي الفونكسيون هي 1 موان 2 اكس او كاري بلس راسين هكا ولا باش نبداو ساعك الديريفي نتاع الان قداش هي خلينا نمشي معاكم واحده فوق عليا الديريفي نتاع الان قداش زيرو ومن بعد الديريفي نتاع هذيك زيرو والديريفي نتاع موان 2 اكس كاري موان 4 موان 4 اكس اي موان 4 اكس ماشي معاكم داكور امشي زيدوني بعد الديريفي نتاع الراسين ترى ذكروني في الفورمول نتاع الراسين نعم عندنا راسين دو او ذكروني في الفورمول راسين دو او كيفاش نعملوها راسين دو او نعملوا 1 بريم سور 2 راسين صحيح او بريم سور هذه الفورمول او بريم سور 2 راسين دو او هكا ولا الفورمول هذه تطبقوها على 1 موان اكس كاري تولي مال الفوق موان 2 صح موان سور 2 2 راسين دو 1 صح موان 2 اكس سور 2 راسين 1 موان اكس كاري باهي ريقلك دو 1 موان اكس كاري تري بيان دونك جي بريم فينالمون كوت ايغال en simplifiant عندك الدو دو هذه مش نحا واش نعملوا ريدكسيون ميم دينوميناتور ولا مش لازم هاي موان 4 اكس مانيش باش تعمل ميم دينوميناتور انتم باش تقولوا لي علاش مانيش عامل ميم دينوميناتور خاطر اللوطاني عندي منه بوزيتيف هاي باش يعاوني كفينيش يا ساره زيد هاي السينيو تاع الديريفي كلي ايوا انت احنا بصفه عامه احنا متعرفوا كي نعملوا الديريفي صحيح اون في لا ديريفي انا كالكولي لا ديريفي هيك الديريفي الديريفي انتم حاجتكم باش حاجتكم بها حاجتكم بالسيني ولا لا on a besoin de سيني دو جي بريم اي وقت السانول هذيك اش تعملوا بها وقت السانول تحكي عليها انت هذيك تعمل بها باش تلوج وقتاش صحيح وقت السانول باش تلوج من بعدها السيني وقتاش بوزيتيف وقتاش نيجاتيف parfois انت الفونكسيون on n'a pas besoin de chercher pour quelle valeur s'annule تلقى السيني ce qu'on appelle le signe évident مثلا في اكزومبل هذايا انا ما حبيتش نعمل دينوميناتور ومش نلوج وقت السانول علاش على خاطر نورمالمون كيلك سوا اكس هذه ابارتيان ا 0 1 كي تشوفوا انتم الفونكسيون ديريفي كيفاش مكتوبه احنا في الانترفال 0 1 تو دابور le moins 4x quel est son signe نيجاتيف واش عندك اخر معاه البرا ومن بعد شم البرا عندنا موان اخرى اكس سور راسين هذاك كالي سون سيني اكس سور راسين مع بعضها نيجاتيف زاد اي فوالا دونك نيجاتيف وزوج نيجاتيف مع بعضهم شو يولي هذا كله نيجاتيف فوالا دونك انفيريور هذه ويقال ا 0 وين سانول هذه لا ديريفي لو موان 4 اكس وين سانول هي زيرو والاخرى والاكس سور راسين وقت سانول زيرو زاد دونك هذه كل سانول اون زيرو سيت فونكسيون واضحه دونك بارفوا تلقى السيني تلقى سكون ابل لو سيني ايفيدون لنا بناخذ تابلو دو فارياسيون باش يكون نحطوا فيه تابلو دو فارياسيون نحطوا الاكس جي بريم جي عندكم هنا زيرو لا ديريفي ال سانول اون زيرو شفناها تو وبالطبيعه نخدموا عند انترفال 1 هنا باش نحط له دو باغ الان حتى للديريفي هكا علاش خاطر او فيغ عنا هي فونكسيون في الديريفابل حطيتها ما حطيتهاش على طول مش ديريفابل مش ديريفابل تو جاوبناها من قبيل قلناها ني با ديريفابل ا غوش سي بور سولا غاديك تقف دو باغ يقفوا فم الوغ انسويت السيني نيجاتيف ايوا هم بعد ولاد هنا مادام نيجاتيف ديريفي نيجاتيف دونك لا فونكسيون الي ستريكتومون ديكروسونت باهي اش ناقصني تو باش نكمل ليميت في الزيرو ليميت في الان باهي صحيح لي ليميت احنا دابيتود نحط ليميت هنا في الكا اذا كان ديفينيت ولي نعملوا ليماج ناخذوا ليماج دو زيرو وليماج دو 1 بون ليماج دو 1 من قبيل استعملناها لقيناها موان 1 قدرت لنا كان ليماج دو زيرو ليماج دو زيرو هي تطلع عندك زيرو وهذاك يتنحى 2 فوالا دونك cette fonction elle varie entre 2 et moins 1 من 2 تهبط ل moins 1 واضح نمشيو سيدي كيستيون اللي بعد نسيو باش نعمل البرونش نتاعها بارابوليك هذاك مش هذيك عندك ليتود دو برونش اول حاجه تحكي عليها تو يجي وقتهم وقت قبل ما نصور الكور بساك مش لي فونكسيون كلنا نعملوهم ليتود دو برونش
فهمت؟ ليتود دو برونش مثلا لي فونكسيون بولينوم نعملوا ليتود دو برونش راسين وحدها مش راسين ومعها بولينوم. بس ساعات هذاك اذا كان هو ما سالناش على سيمتوت اوبليك ولا ما سالناش على حاجات من النوع هذاك نعملوا سكون ابل ليتود دو برونش في الانفيني. وهنا احنا نخدم انت على انترفال 0 ما فيهش الانفيني دونك مانيش باش نحكيو على ليتود دو برونش في الاكزومبل هذا. المره اللي فاتت حكينا على ليتود دو برونش اذا كان حضرتي انت معايا في السيونس الاخرى. حكينا في الاكزومبل دو فونكسيون حكينا فيها ليتود دو برونش خاطر الدومين فيه الانفيني. وليتود دو برونش نعملوه كان او فازيناج دو لانفيني دو بلوس لانفيني اي دو موان لانفيني. باهي اظن لازم باش نرجعوا لهم احنا مرات اخرين هذوما باش نشوفوهم. نواصلوا مع بعضنا مع الكاستيون. تو عملنا تابلو دو فارياسيون ساي سي في. كاستيون اللي بعد 3 سالتكم اعطيوني كالكولي جي دو راسين كاري دو 3 سور 2. احسبوا لي ليماج تاعها هذه. بون كان نحسبوها مع بعضنا تطلع جي دو راسين 3 سور 2 تطلع قداش 1 عندك 2 فوا راسين دو 3 سور 2 au carré تعطينا 3 كار موان راسين بلوس راسين دو 1 موان وهذا يطلع لنا 3 كار مره اخرى. الكالكول هذا الكل نورمالمون ça va donner 0. هذه تطلع 0. باهي اذا كان هذه طلعت 0 ولا فالور راسين 3 سور 2 ليماج نتاعها طلعت 0 طلبت بوي ديدوير لو سيني دو جي. شنو حكايته هذايا؟ علاش سالت السؤال هذايا ومن بعد طلبت منكم لو سيني دو جي. نمشي نجيبوه السيني دو جي ترى. شكون فيكم عنده فكره ترى؟ شطلع نيجاتيف. باش يطلع نيجاتيف. لحظه شكون معايا سيد هي entre 2 و moins 1. باهي entre راسين دو 3 سور 2 هذه في التابلو دو فارياسيون وين لومبلاسمون تاعها؟ ما بين الزيرو والان ولا لا؟ هي entre 2 اي هي لومبلاسمون تاعها. تجي هنا راسين 3 سور 2 تنجم نحطها انت راسين 3 سور 2 تجي لنا entre 0 و 1 تثبت 0.9 0.8 كالك حاجه هناك. دونك راسين 3 سور 2 تجي غادي. احنا اش عملنا؟ اش سالتكم انا؟ قلت لكم كالكولي ليماج نتاعها هذيك. الاخي طلعت 0 ليماج هي جي. هاي دلت علينا ليماج طلعت تحت طلعت 0 ولا لا؟ هاي ايش معناتها ساره؟ كمل ترى. هاي تو شو فهمت اللي حطيته انا تو حسب التابلو دو فارياسيون. هي في البارتي نتاع الجي صحيح تغزل الفونكسيون جي نتاعكم هذه الجي. ما انتم توجعوا على السين دو جي توجعوا على الفلاش هذاك اللي هابط هذيك كروسونت منين يبدا هابط؟ من 2 موانزا معناتها باش يتعدى على الزيرو ولا؟ اي وبعد شافت الموانزا اش معناتها كالي سون سين كيفاش كانت الفونكسيون جي؟ منين تعديت؟ عديت من كانت في البوزيتيف ساعه كان هنا بوزيتيف. هذيك كانت بوزيتيف بعد ولات نيجاتيف غادي. هاي دونك فانو انترفال لا فونكسيون جي نتاعكم بوزيتيف من 0 هذاك شي الغاسين هذاك بوزيتيف. صحيت فوالا هكا نحب نوصل بكم انا. دونك انتم تنجم تقولوا لي هكا كيفاش تجاوبوا على السؤال هذا. نقولوا دابخي لو تابلو دو فارياسيون دو جي وجيت عملوا تابلو دو سيني نحطوا فيه جي دو اكس وهنا الاكس نحطوا الزيرو والان ونحطوا لا فالور اللي هي سانول فيها راسين 3 سور 2 تجيني لهنا وتحط السيني جديده اش لقيت اونتر 0 و راسين 3 سور 2 بوزيتيف اونتر راسين 3 سور 2 et 1 négatif. Donc جبناهم من التابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون جي. دونك هذه خرجنا بها لو سيني دو جي. قدرتوا تشوفوها كوا سا سيغ لو سيني دو جي مش يصلح لنا من بعد او جايين من بعد يصلح لنا لحاجات اخرى. هذه بارتي الاولى وفات ولادي. شوف دوزيام بارتي باش نحكيو على فونكسيون برينسيبال لا فونكسيون اف. لا فونكسيون اف دوزيام بارتي ديما هذا راهو ستيل قوش عليكم نخدم فيكم في الباك. تو الباك انا نعملهم في الريفيزيون هذا هو ستيل تاعهم. نعطيهم بارتي فونكسيون من الاوكسيليير نخرجوا نسحقوها كي هكا وبعد ناخذوا فونكسيون برينسيبال اللي باش نعملوا ايتود كامله ونصوروها ونخدموها كل شيء. باهي الوغ لا بارتي بي هذه je vous donne la fonction f de x définie sur -1 par مش عارف اذا كان عندكم انتم مصلحه -1 ولا لا. f de x égale x facteur de 1 plus racine de 1 moins x carré. هنا quel que soit x appartient à l'intervalle -1 1 la fonction هذه. question كالعاده سالت السؤال الاولاني بيتي a. هنا étudier la dérivabilité de f à gauche de 1. هاو سالت هنا تو dérivabilité à gauche. واذا كان نسال dérivabilité à gauche on a un point هنا بالليميت مش بالريدكسيون on a un point. Donc c'est pour cela je نحسبوا limite lorsque x tend vers 1 moins
f de x moins f de 1 divisé par x moins 1 égale, limite à gauche, f de x, je la remplace par l'expression x facteur de 1 plus racine de 1 moins x carré, moins f de 1. f de 1, je peux la calculer, tatina déjà des 0 et 1, tatina 1, moins 1. Le tout divisé par x moins 1. Ben, عندكم limite. مرة أخرى ديما problème de limite. كي تحسبوا limite سرقة ولادي هنا. نعوضوا نلقاوها. ايوه. ولاد لو الناس الكل معاكم مع بعضنا نختموا رانا. 0 0 sur sur 0. 0. هذاك اوتوماتيكمون. 0 sur 0 لازم ما تلقاوها 0 sur 0 لو فما غلطة تحوس. لازم نلقاوها وين. دونك هنا بور لانستون هذيك 0 sur 0 يقعد البروبليم كيفاش نحلوها المشكلة نتاع 0 sur 0. هاي. شنو رايكم؟ باش نعمل نقسموها. قسموها. فما حاجه قبل التقسيم هي نورمالمون بال 0 sur 0 راهو باش يتنحى في الاصل لازم تلقى الفوق اكس موان 1 ومن اللوطه اكس موان 1 راهو كو سوا لازم تخلق الاكس موان 1 من الفوق ومن اللوطه موجوده الفوق لازم اكس موان 1 كانت لاحظها ما عندكمش مش واضحه فما الاكس موجوده اون فاكتور فما موان 1 غاديك مسيبه وحدها الوغ باش نعمل حسب رايكم تو نخرج اول حاجه ما نجمش نحطها تو الاكس موان 1 اون فاكتور راهو صعيب ما تنجمش تحطها تو الاكس موان 1 اون فاكتور On développe. On développe قبل صحيح فوالا جو ديفلوب هذا l'expression تولي عندكم x plus x racine de 1 moins x carré وعندك هذيك moins 1 فوالا sur x moins 1 وتوا لاحظتوا شي حاجه تو نخرجوا x moins 1 وحدها x moins صحيح فوالا تخرج وحدها جيبوا لي x moins 1 هذيك وحطها هكا وحدها واقسم على x moins 1 اللوطانيه وش يقعد لكم؟ يقعد لكم x fois racine sur x moins 1 وحدها هون تولي لكم هكا زوز ليميتات هكا اسهل في الخدمه وفي كل شيء. الي فازي ايش نعملوا تو هنا؟ هذايا بالطبيعه باش نحاول نعطيكم هذا هاي قعد لنا هذاك اللي قعد غادي هذاك مازال 0 sur 0 ذاك نضربوا في الراسين فوالا معناها تولينا 1 وهذا ايش يجيب لنا اكس كي نضربوه في الكونجوغي يولينا 1 مو اكس 1 بلس اكس من الفوق واللوطا باش تطلع لنا اكس موان 1 فاكتور دو راسين دو 1 مو اكس او كاري. باهي هاي لا سامبليفيكاسيون تو في هذايا اكس موان 1 هذا باش يتنحوا هذا باش يقعد لكم موان 1 لهنا هاي كل في كل شيء يقعد هذايا ونعوضوا ترى الفوق هنا باش يقعد لكم 2 واللوطا باش يقعد لكم 0 هذا باش يقعد لكم 0 بلس دونك باش يقعد لنا 2 sur 0 بلس وافيك سيني موان تولي 0 موان الكل في كل تولي قداش هذه موان لانفيني دونك لا ليميت سافو موان لانفيني كيما بكري هذه طلعت عندنا الفوق 2 الفوق 2 عندنا ايه خاطر 1 بلس 1 2 sur 0 0 بلس اي تولي 2 sur 0 بلس لانفيني وعندك سيني موان الاخرى موان لانفيني فوالا هذا تو بالنسبه للكاستيون هذه نتاع الديريفابيلتي نقولوا ما تنساوش لا كونكلوزيون اف ني با dérivable à gauche à gauche c'est ça f n'est pas dérivable à gauche de 1. Bon, l'interprétation qui m'a béqué les demi-tangente verticale dirigée vers le haut et non demandée. Ben, question les bas. Montrer que l'origine de repère est un centre de symétrie pour la courbe C de F. Bien. فهمتوا من السؤال هذا؟ معناتها البوان 0 0 صحيح الكاستيون 2 معناتها شو هو l'origine او اللي هو 0 0 باش نبينوه سنتر دو سيمتري ايش معناها؟ ذكرناش كيفاش عملنا سنتر دو سيمتري الحصه الاخرى سيدي مازال جديد 2a moins x appartient à un صحيح معناها 2a moins x كي نذكروا كا جينيرال نعملوا رابيل ميساج ولاد مع بعضنا كي نقولوا اي دو كوردوني ا بي سنتر دو سيمتري ايش معناها ايش لازم كما قلت لي اول حاجه نبداو 2a moins quel que soit x appartient à df ça لازم 2a moins x appartient ومن بعد والشرط الثاني f de 2a moins x moins f de x égale 2b plus f de x égale 2b لازم بلوس خاطر تلوج على الميليو انت تعمل ايش معناها السنتر سيمتري معناتها الميليو ديما تجمع تقسم على 2 تعمل f de 2a moins x plus f de x est égal à 2b فوالا هذا بصفه عامه دون لو كا هذا الكا اللي نخدموا عليه احنا 0 0 هذا 0 0 البوان هذا معناها الا هي 0 والبي هي 0 دونك اش معناتها؟ ça revient à montrer شنو
بس مش معناه الفونكسيون اي امبير. صحيت فوالا يعطيك صحة يا فراس. هذا سي ان كا بارتيكولير هو 0 0. الكا دو فونكسيون سيمتريك بارابور او تسمى فونكسيون امبير. معناها هو السؤال اصله مونتري كو لا فونكسيون اف اي امبير. اما نجم نطبق عليها كجينيرال تاع سونتر سيمتري. فوالا معناها سا روفيان ا مونتري لا فونكسيون اي امبير. هاي كيفاش نبينوها فونكسيون امبير؟ شنو نقولوا اول حاجه؟ نقولوا كيك سوا اكس ابارتيان الدومين تاعنا شنو هو؟ الدومين تاعكم موان 1 راهو شي يلزم؟ يلزم موان اكس ابارتيان الغادي ولا؟ اكس on a moins x appartient aussi à moins 1. هذا يتسمى intervalle centré en 0. Intervalle centré معناتها شطر négatif و شطر positif. Moins 1 A. Dans le cas général, moins 1 A. Moins 1 A يتسمى intervalle centré. Donc, moins x appartient. On va نحسبوا. On cherche f de moins x. Voilà. نلقاوها قداش؟ نعوضوها moins. ايوه باش نعوض في الكالكول لازم تطلع moins f de x. تطلع moins x facteur de 1 plus racine de 1. بالطبيعه الموان x تتنحى بالكاري هنا تقعد هي بيدها معناها ايتيغال moins f de x. وقتها تنجم تعمل تقول حاجتين. تنجم تقول دونك f est impair. اذا كان قلت impair par suite la courbe CF est symétrique. كيفاش تطلع؟ symétrique par rapport صحيح فوالا par rapport à l'origine O. هذا قلت امبير معناتها سيمتريك بارابور او. معناها كي تلقاو السؤال هذايا تنجم تخدموه بدو مانيير. سوا تستعملوا البروبريتي نتاع السونتر دو سيمتري سوا تخدم فونكسيون امبير بوي تقول اللي هي سيمتريك بارابور او. دونك هذايا بالنسبه للكيستيون هذه. باهي نتعداو الكيستيون اللي بعد. صحيح فوا جاوبنا على الباريتي. اون باس للكيستيون 3 اللي هي كالكولي f prime de x. montrer que f prime de x égale à ça. déjà نعطيتها لهنا خاطر نعرف جماعه يغلطوا في الكيستيون في الكالكول. هاي montrer que f prime est égal à g de x sur racine. هاي كيفاش نحسبها تو الديريفي دو لا فونكسيون هذيك نتاع الاف. ديما قلت لكم ديما المشاكل تاع الديريفي على كيفاش نقسموها. ناخذوها من الاول كاينها اف سور جي من بعد جي نعملوها ديريفي واحد. شويه عقف ستوب يسار. هاي لا فونكسيون اف نتاعك هي راهي اكس فوا اونتر بارونتيز 1 بلس راسين. هي برودوي ديجا. هي برودوي هذيك نستخدمها انت اف فوا جي معناها مش قسمها. هاي كيفاش نخدموها ترى؟ باهي نقولوا اف ديريفابل ساك اول حاجه. خلينا نحكيو كلمه ساك. نقولوا اف ديريفابل سيغ سون دومين تاعها اللي هو شنو؟ باش نخدموها على الانترفال. باش نحل الانترفال موان 1. علاش حليتو زوز؟ علاش حليت في الموان في الان؟ خاطر ماهيش ديريفابل في الان دونك ماهيش ديريفابل في الموان. صحيح احنا لقيناها ني با ديريفابل في الان بويسك هي امبير دونك سا فا با اتر ديريفابل اون موان 1. كيف خاطر مشات السيمتريك بتاعها مشات ماهيش ديريفابل. هذه حاجه. اعطيني الكالكول تو اللي الفائده تو البرانسيبال واحد هذا مهم لما حاله. مي كالكول تاع الفونكسيون اف بريم كومون جو كالكول اف بريم دو اكس. هي اف بريم جي بلس جي بريم اف. صحيح. باهي اعطيني نطبقوا الفورمول اف بريم دو اكس اكوات ايكال معناتها نديريفيو الراسين نديريفيو الاكس الساعه قدها ديريفيو تاع اكس. نورمالمون تعملوا نخدمها واحده نعملوا اكس بريم فاكتور دو 1 بلس راسين دو 1 موا اكس او كاري. من بعد بلس نخليو الاكس ونديريفيو الاخر 1 بلس راسين دو 1 موا اكس او كاري بريم. سيتادير عطيوني الديريفي نتاع اكس قداش؟ باهي معناها نخليو الراسين هذاك يولي 1 بلس راسين دو 1 موا اكس كاري. نمشي لغادي بلس اكس. يعطينا الديريفي نتاع البارونتيز هذيا. الان هذيك تولي 0. 0 نحيها. الراسين شنو الديريفي نتاعها؟ موان 2 اكس. صحيتو موان 2 اكس sur 2 racine de 1 moins x. C'est ça. مليك اون سامبليفيون 2 و 2 تنحات على روحها. شو قاعد لكم؟ قاعد الفوق شو قاعد موان 2 اكس كاري. باهي تو واش نعملوا ميم ديليماتور هذيا. هنا باش نعملوا غاسين اللوطه الكل تولي 1 موا اكس او كاري. باهي شو يقعد لنا الفوق مالا. هذاش نضربوها في الراسين. هذه تولي راسين دو 1 موا اكس كاري بلس الراسين نضربها في الراسين. تتنحى الراسين تولي 1 موا اكس كاري والفوق يقعد لنا موان 2 اكس كاري. اوترومون دي شو ولات؟ موان اكس كاري ولا موان 2 اكس كاري؟ وعندك انت هنا اكس هذه وهذه قالت لنا موان اكس. قداش يجيبهم بعضهم هذوك؟ عندك الحق صحيح
لا انا نهدي في الريزولتا ديريكت مو تو نمشيو لبعد دو اكس كاري فوالا انا سبقت باهي معناها اوترومون دي تولي راسين دو 1 moins x au carré plus 1 moins 2x carré sur racine de 1 moins x carré c'est-à-dire الفونكسيون الفوقانيه هذيك كيما طلب بالاكزرسيس ولا لا كاستيون شو طلبت انا مونطري كال ايتيغال شنو elle est égale g de x sur racine والفوقاني هذاك هو g de x اللي شفناه بكري في البارتي الاولى دونك اللي هي g de x sur racine de 1 moins x au carré فوالا هذايا اش حاجتي انا في الكاستيون مونطري كال واحنا ايتيغال عندنا سيني بتاع جي هاو جيك صحيح تو باش تشوفوا شنو الانتيري ايش يصلح به الكاستيون اللي انت بديت تجاوب على الفارياسيون هاي دوني لو فارياسيون تابلو دو فارياسيون مو ديما قلنا احنا تابلو دو فارياسيون باش مربوط بالديريفي ولا بالسيني دو صح باش نقولوا لو سيني دو اف بريم ديبون دو سيني دو جي لو سيني دو اف بريم ديبون دو سيني دو جي السيني دو جي عندنا ولا ما عندناش عندنا نيجاتيف نيجاتيف سيني دو جي وين لقيناها نذكركم سيدي اصبر نستناك باش شويه ساعه ونرجع بكم شويه مرشه ريال هاي يا سيدي ونقفل هنا هاي سيني دو جي وين تعرفوه انتم ترى هو اش لقيناه بوزيتيف نيجاتيف وين هذايا في السكر انترفال في 0 1 والفونكسيون تاعنا شنو الدومين تاعها هو moins 1 1 صحيح اشترى ما انتم عندكم اشترى الفونكسيون مي بويسك لا فونكسيون اش تعرف عليها امبير فوالا تو باش نستعملوا لا فونكسيون اللي هي لو فات اللي هي امبير نجموا ناخذوا الشطر هذاك وناخذ في الامبير يتقلب الفارياسيون تتبدل ولا ما تتبدلش في الامبير متبدل تقعد نفسها خاطر كروسون تقعد كروسون ديكروسون تقعد ديكروسون باهي دونك كي ناخذوا مع بعضنا نحب ننمو باش نقول اول حاجه اون فا دير تو دابور لو signe de f prime dépend du signe de g هذه حاجه وحاجه اخرى f est impair هذوما بعضهم مش يعطيونا دونك يعطيونا التابلو دو فارياسيون كيفاش باش يكون ترى تابلو دو فارياسيون هاي سيدي التابلو دو فارياسيون باش يكون هكا ناخذ تابلو جينيرال ناخذ اكس هنا باش نحط موان 1 هنا باش نعطيكم سي با جي بريم سي اف بريم puis la fonction f بالطبيعه نخدموا هنا جوسكا 1 ني با ديريفابل هنا باش نحطوا 2 باغ لهنا و 2 باغ لهنا هاي شكون يقول لي باش نحط اخر ولاد في وسط التابلو هذايا ترى moins racine de 3 sur 2 ou racine 3 sur 2 صحيح يا سلام فوالا باش نحط هنا موان راسين دو 3 sur 2 وباش نحط هنا راسين دو 3 sur 2 وفي الحقيقه فما الزيرو اللي يفصل في شطر الانترفال هذا الزيرو هذا جا في الوسط الزيرو وخاطر فونكسيون هي سيمتريك بارابور ا لوريجين دونك لا ديريفي هي سانول هنا جي بريم وهذا السيمتري نتاعو دو لوتر كوتي الوغ اش لقيتو مقبل لقيتو لنا بلوس ولنا موان وانا قلنا الفونكسيون بالسيمتري نتاعها ما تتبدلش الفارياسيون اش معناها معناها البلوس هذه مش تقعد هنا بلوس على شطر المغادي والموان الاخرى مش تقعد هنا موان معناتها تو كي تابلو دو فارياسيون في الفارياسيون نتاعكم مش تحطوا في الفارياسيون دونك هنا مش تحطوا دي كروسونت وهذا كروسونت لا هذاش نعديو ديريكت على كروسونت على طول هنا مسيو كروسونت هاك سيدي تفضل بابا مسيو احنا السايكا موش جي دو اكس لقيناها دي كروسونت من الزيرو هذاك تو راهو فما فرق ما بين الجي وما بين الاف فهمت؟ انت تحكي لي على الجي ايش دخل الفارياسيون تاع الجي احنا كي باش نعملوا جي دو زيكس ايكال زيرو معناتها اف بريم دو زيكس معناتها باش نلقاو جي دو زيكس ايكال زيرو هكا ولا ايوا قداش ايكال زيرو جي دو اكس فهمتك مش قيناها ايكال زيرو جي دو اكس مش قيناها في الغاسين 3 سور 2 هذا مش ديريفي تحكي على الجي هذا وقت سانول هاي فهمتك هذا كمان عملنا له تابلو كامل نتاعو جي دو اكس هذه لقيناها سانول في الغاسين 3 سور 2 سانول هنا لقيناها بلوس وقيناها موان هذاك شطر الخدمه نتاعنا حضرها لنا البارتي الاخرى البارتي اي حضرت لنا شطر تابلو ولا فونكسيون هي امبير الامبير عطاتنا شطر الاخر دونك اللي باش تلقى لي هنا باش تخلي نفسه من غادي ومن بعد جوست باش تكمل تو الفارياسيون نتاعك باش نحطوا لي زيماج ليماج مثلا دو
هذوما قداش احنا عندنا هذوك il faut les calculer l'image de -1 f de -1 قداش بتجيب لنا f de 1 قداش هذا 1 باهي هذا قلنا هنا وهذا باش يطلع لهنا -1 معناها باش يهبط لهنا ويمشي يهبط سيمتري g de f de racine de 3 sur 2 قداش باش يطلع لكم f de racine de 3 sur 2 est égal racine de 3 sur 2 multiplié par 1 plus racine de 1 moins racine de 3 sur 2 au carré هكا هذا يطلع لنا racine de 3 sur 2 facteur de 1 هذا ça fait 3 quarts 3 quarts moins 1 quart racine de 1 quart ça fait 1 demi 1 demi plus 1 3 demi هذا يخليها كان 1 demi معناها تولي 3 racine de 3 sur 4 هذه 3 racine de 3 sur 4 on a l'opposé نتاعها خاطر la fonction impaire moins 3 racine de 3 sur 4 voilà هذا يا سيدي le tableau de variation de la fonction en utilisant la parité عاونتنا ياسر في الحكايه هذه une fois وصلنا لهنا مش وصلنا للكاستيون 5 طلبت منكم باش جوست نذكروا شويه لي زيكستريموم قلت دوني ان اكستريموم دو اف بون او موان ان اكستريموم هي لكن احنا باش نعطيو من لي زيكستريموم الكل دوني لي زيكستريموم من ناحيه كلمه ان اكستريموم بردوها لي زيكستريموم شنو هما لي زيكستريموم اش عندكم هنا اش معناها اكستريموم ساعه يا ولادي شكون اش معناها كسر دير اكستريموم اللي معايا على بوان في الكور الاكستريموم هو الماكس والمين معناتها لي زيكستريموم معناها لي زيكستريموم هما وقتاش لا فونكسيون لا ديريفي سانول اي شونج دو سين اي فوالا وين دا ديريفي سانول شونجون دو سيني انا مرتين في الموان راسين دو 3 sur 2 والراسين دو 3 sur 2 فوالا هذا ايش مش يتسمى هذا اللي هو مشات ليماج تاعو هذاك مينيموم وهذا ماكس انا واش نجيو نكتبوا هنا نقولوا مين دو اف اي moins 3 racine de 3 sur 4 oui ce minimum est atteint en moins racine 3 sur 2 voilà والماكس دو اف ماكس دو اف هو بالعكس السيمتري نتاعو racine de 3 sur voilà عندنا دونك عندنا مين وعندنا ماكس هذوما ce sont les extrémums les extrémums de f sur l'intervalle moins 1 les extrémums de f sur l'intervalle avec pour il reste traçage de la courbe question tracer la courbe il y a un moment que je تسطر la courbe dans ce repère اول حاجه عندنا نصور انا مصورها لكم غادي بعد تشوفوها في الريبير باش اول حاجه بلاسيو احنا اون ترافاي سور -1 on travaille sur l'intervalle -1 on place les extréments les valeurs نتاعهم قداش je sais pas racine de 3 sur 3 racine de 3 sur 4 مشيت لها هكا racine de 3 sur 2 والإيماج نتاعها 1, حاجه bon l'origine la fonction l'image de 1 est égale هنا عندك هنا demi tangente هذه verticale on تجي هكا وكيف كيف في -1 الإيماج تاعها هنا مشيت ل -1 مشيت كيف كيف عندنا demi tangente وهنا عندنا extrémum هكا لهنا وهذا vous allez avoir extrémum c'est presque l'allure de la courbe باش نعطيكم فكره juste l'allure de la courbe donc من هنا باش نمشي لهنا باش نتعدى من l'origine هنا هكا باش تجي لهنا هذا البوان هذا وعندنا هنا demi tangente كيف هذه بالضبط demi tangente c'est presque هكا l'allure de la courbe et comme vous voyez لهنا نرجع بكم شويه في عطيتها هنا صورتها لنا هاي لا كورب كيما تشوفوا لنا هذوما جوست اكستريموم الفالور هذه باش تلقاوها لهنا اللي هي racine de 3 sur 2 وهنا par symétrie c'est moins racine de 3 sur 2 هنا vous allez avoir une tangente هنا une tangente horizontale la même chose هنا tangente horizontale كيف وعندكم deux demi tangentes اللي حكينا عليهم بكري اللي في بدايه الاكزرسيس هذه demi tangente verticale باش تكون dirigée vers le haut والسيمتري نتاعها تطلع demi tangente verticale dirigée vers le bas وهذه c'est la courbe C de F voilà هكاك on a tracé la courbe sur un intervalle bien défini bien déterminé اللي هو -1 يعطيكم الصحة هذا ce qui concerne donc l'étude de fonction
مازلنا نزيدو نخدموا مع لي فونكسيون المره الجايه ان شاء الله. باهي هاي في ليكزارسيس هذايا باش نمشيو مع بعضنا للدينومبرمون وركزوا لي شويه في الدينومبرمون شويه تركيز. Alors l'exercice numéro 1 نرجعوا مع بعضنا كيفاش باش نخدموه l'exercice 1 c'est important. نبداو donc la composition. Vous avez une urne qui contient 15 boules réparties de la manière suivante. عطيتكم 15 boules وعملت لهم répartition بتاعهم suivant التاي نتاعهم و suivant couleur suivant numéro معناها شكشكتو l'exercice. Mais alors شاديتكم انا بالبلو. عندنا 5 petites boules rouges numérotées. Donc ناخذهم 5 petites rouges. La composition هذوما 5 ناخذوهم petite rouge un point صغير هكا en rouge qui porte le numéro -2 -2 -2 1 1. هذوما ce sont les petites boules rouges. وفما 5 مش 5 فما قداش grande boule rouge 3 فما 4 grandes boules rouges. فما 4 grandes boules rouges. هنا je change de 4 ناخذهم كبار grandes boules rouges qui sont numérotées -2 -2 أخرى 1 1. بلي فما une petite boule verte واحدة une petite boule verte. شو الآخر فما 3 grandes boules vertes 3 كبير grande boule verte. Ben, la petite boule verte elle est numérotée 1. Les grandes boules vertes sont numérotées 1 1 3 et l'autre 2 petites boules blanches. Bon, blanches, mais j'aime savoir comme blanche, n'importe quelle couleur. Donc 2 petites boules blanches. Allez, j'y petite blanche numérotée 1 et 3. Donc en total, la composition de l'urne, vous avez 15 boules dans l'urne. On a 4 parties de l'exercice. L'exercice c'est comme 4 parties indépendantes. Pour le partie, on a un tirage ou qui va le calcul via. Alors, question, la première partie A, je tirage simultané. On tire simultanément 4 boules de l'urne. Tirage simultané de 4 boules. Ben, lorsqu'on dit tirage simultané, il s'agit donc de ce qu'on appelle combinaison. Former une combinaison, c'est un sous-ensemble de 4 éléments parmi les 15. Donc tirage simultané. Au tirage simultané, l'ordre n'intervient pas dans le calcul. On n'a pas d'ordre. Il y aura à savoir comment on calcule كيفاش وبالطبيعه ماذا بيا تستعملوا كالكولاتريس بالنسبه للكالكول. اول حاجه puisqu'on tire calculer le nombre de tirages possibles. شكون عنده فكره les tirages possibles الكل معناها les cas possibles الكل نسميهم كاردينال de oméga. Donc نسميه oméga هما les cas possibles. احنا ديما في اللونغاج de dénombrement فما لونغاج un peu spécial هذا يتسمى l'univers oméga. Univers هو les cas possibles الكل les tirages possibles الكل qu'on peut effectuer. Alors je قلت لي بالcombinaison هي نعملوا 15 C4. Voilà, ça on va tirer 4 parmi 15. Donc ce sont les tirages de 4 parmi 15. تاخذ هذوما 15 من 4 au hasard مع بعضهم على فوا. Donc يقعد calcul à faire 1365. Voilà. Calculatrice تعرفوا تستعملوها تخدم تحط ال 15 قبل ومن بعد تمشيوا للشيفت وتمشيوا تنزل على الديفيزيون 4 تعطيكم لو كالكول هذايا. باهي
نمشيو كيستيون اللي بعده. دوزيامون مش لوجو على توكش نبداو نفصلوا كل حاجه وحدها. Question 2. Dénombrer les cas possibles d'avoir, petit a, avoir 4 grandes boules. Donc, l'événement, c'est un événement A, 4 grandes boules. هنا التيراج نتاعنا اللي هو فيه 4 نحبوا الاربعه يكونوا 4 grandes boules. Donc, tu vois, لازمنا نعملوا ترى 4 grandes boules. معناتها نجم يكون غون بول روج ولا غون بول فيغ. باهي هو سألك على الكولور ولا ما سألكمش على الكولور؟ ما سألش. سأل على الطاية كهو. ما يهموش في الكولور معناتها. الكولور بالنسبة ليه ما با دامبورتونس صحيح. معناها بالنسبة ليه هو واش ياخذ؟ ياخذ لي بول لي غروند بول اللي في اللورن الكل ويجبد منهم 4. علاش عندهم من غروند بول دون اللورن؟ 7 6 4 أولهم 7 4 الأحمر و4 لهنا. وزافي اون توتال 7. 7 هذوك شاخذ منهم 4. دونك سكون ابيل احنا هنا اون va calculer cardinal de A. ديما كاين الكاردينال هو le nombre des cas possibles. Cardinal de A est égal tirage 4 parmi 7. Vous avez 7 grandes boules, le calcul c'est 4 parmi 7, 35. Voilà, calculatrice, 35. B. L'événement A. L'événement B. Je te l'événement B. 4 boules de même couleur. 4 boules de la même couleur. Et veste la cahier 4 boules de la même couleur. معناتها نجم يكونوا يا روج يا فيغ. صحيح. يجم يكونوا يا اما 4 boules rouges ou bien les 4 sont vertes. ما يجموش يكونوا 4 blanches. عندكم كان 2 puisque احنا on tire simultanément 4 مع بعضهم. Donc ما تنجموش تلقاوهم 4 blanches. Impossible. Alors, pour le calcul, je commence le calcul cardinal de B, ce qu'on appelle le cardinal de B. À quoi est égal? حشيتكم ب4 حمر. قداش عندكم؟ Les boules rouges قداش مكعب هذم يجيو؟ 9 هما يجيو 9. 4 parmi 9. Ou bien, ou des cas plus. Les 4 sont vertes. Parmi les 4 vertes. 4 4 maintenant. Voilà, le reste c'est de calcul à faire. Voilà. C'est 4 9. كل في كل قداش؟ 127. باهي 127 calculatrice هذاك عندك calcul دبر راسك. Alors ça est égal à 127. باهي. هذا بالنسبة الكيستيون بي دي ليفالمون بي. ليفالمون سي تو. شو طلبت في ليفالمون سي؟ طلبت 4 boules de même couleur et de même numéro. حاجتين هذوما. Les 4 هذوما 4 يكونوا même couleur plus même numéro. كيفاش تصير la situation هذيا؟ même couleur et même numéro. شكون يقول لي كيفاش تجي ميم كولور وميم نيميرو وين؟ ما نجمش يكونوا هذول ما نجمش يكونوا فيغ خاطر فماش 4 ميم نيميرو فيغ. خاطر الفيغ ما ينجموش يكونوا 4 مثلا خضر كيما قلت انت 4 فيغ يكونوا بورت نيميرو 1 ما تجيش خاطر عندك 3 انات هكا وما بالطبيعه في البلون ما تجيش قعدت في الغوج. الغوج كيفاش ينجموا يكونوا؟ بوسيبل ولا مش بوسيبل في الغوج؟ نجم يكونوا كلهم موان 2 ولا كلهم 1. صحيح تنجم يكونوا كلهم موان 2 ولا كلهم 1 سي فري خاطر عندك 4 انات وعندك 5 موان 2. دونك لو كالكول كومون سا سفي الوغ في الحاله هذه؟ حطوا سي نحكي من موان 2 معناها يجم يكونوا 4 روج موان 2 ou bien 4 rouges 1. Le cardinal de C. Ah j'ai cardinal de C. علاش مكعب انت عندك الروج موان 2 هاي روج هذم في مخلطين الروج فيهم اون توتال عندك 5 تاخذ منهم 4. C'est 4 parmi 5. Voilà, ou bien 4 parmi 4. 4 parmi 4. Le calcul, ça va donner
عندك هذه تجيب لك 5 وهذيك تجيب لك 1 en total 6. هذه البارtie الاولى donc de cet exercice. La partie A elle concerne le tirage simultané. Mais c'est des tirages simultanés, le tirage successif, et avec remise. Vous voyez là, tirage successif avec remise. قداش من كعبة؟ 2 3 boules. 3 boules de l'euro. كي يولي tirage successif avec remise هنا الخدمة مش تولي ما عادش بالكومبينيزون نحيها. هنا صحيح خاطر فما possibilité de répétition. Donc il s'agit de nombre d'applications. باش تتبدل ما عادش الخدمة بال كما قلنا نحكيو بالكومبينيزون. فما possibilité de répétition. Il s'agit donc de nombre d'applications. وفما حاجة très importante هي l'ordre qui intervient في الحكاية هذه. L'ordre c'est important. Alors كيفاش نخدموا لهنا donc alors نبداو. أول سؤال سألت كالعادة les cas possibles ce qu'on appelle cardinal اوميغا. قلنا هنا الخدمه بالنومبر دابليكاسيون بالان بويسونس بي. والان بويسونس بي ديما يقول راهي نومبر دو بول على بويسونس نومبر دو تيراج. vous avez 15 puissance 3 nombre de boules à la puissance nombre de tirage. nombre de boules هنا vous avez 15 قلنا puissance الكالكول مش عارف شكون قاعد يحسب لي يعني ساره ولا شكون. دونك 3375 باهي يعطيك الصحة. كيستيون اللي بعد كيستيون تو اللي بعدها تو كذا لي كا بوسيبل. تو كاش نبداو نردوا بالنا شوية في لي كا هذوما دي زيفينمون اللي مشاتيهم لنا بواحد بواحد. ليفينمون دي 3 boules portant le même numéro. عندك 3 boules هنا عندهم ميم نيميرو. اش معناتها كيفاش يكونوا؟ يجب يكونوا لي 3 يكونهم روج اش دخل ميم نيميرو هي كلهم صحيح صار. دونك او بيان الكل 1 نحكي نيميرو 1 او بيان الكل كلهم 2 موان 2 او بيان الكل ولا الكل 3 زاد. خاطر بالغميس. فوالا مادام فما افيك غوميس تنجم تعاود نفس الوحده تعاودها 3 مرات. معناها يا اما تريبل 3 انات او بيان الكلهم موان 2 او بيان الكل 3. الوغ تراه كيفاش يولي الكاردينال دو دي في الحكايه هذه؟ اذا كان كل قداش من احنا عندنا؟ انا 4. الانات عندنا اكثر. عندك 4 8 جمله الانات en total 8. Donc ناخذ 8 على puissance ou bien le moins 2 قداش من كعبه moins 2؟ 5 اي فوالا 5 à puissance 3 باهي. وال 3 قداش من كعبه؟ عندي 3 زوج كعبات 3 زوج كعبات 2 معناها 2 puissance 3. هاويك nombre de boules à la puissance nombre de tirage كل ماكو puissance 3. تعمل هكا الكالكول هذا يصير. عندك 8 au cube 64 216 645 كل في كل باهي 145 باهي. من غير ما نضربوا في الاوردر. الاوردر ما فماش الاوردر على خاطر انت كي تقول 3 بول بورتون لو نيميرو 1 معناتها 1 هكا ولا هذه 1 ما فماش اوردر. كي تتبدل البلايص يقعدوا هما نفسهم. فهمت ولا؟ ما عندوش ايفي الاوردر. هاو جاي تو الاوردر في السؤال اللي جاي تو. باهي ناخذ كيستيون اللي بعدها اللي هي تو تحكي انت على الاوردر. 3 بول بورتون لو ميم نيميرو جاوبنا عليه هذاك. 3 بول بورتون لو ميم نيميرو نفس السؤال الاخي هذا معاود 3 بول بورتون لو ميم نيميرو. عندي فيها صغيره غلطه نصلحها. بورتون مش ميم نيميرو هذيك ميم كولور نتصور ميم كولور. هي نشوف هذيك كاستيون قداش هي سي سا بورتون لا 3 كولور نيميرو ديستانكت 3 كولور 3 نيميرو ديفيرونت. نصلحها لهنا
3 numéros. هذه نصلحوها هنا 3 boules portant le même numéro, 3 numéros distincts. Distinct les 3 numéros. معناها ماهمش كيف les 3 numéros. باهي. alors وقتها كيفاش تولي الخدمة؟ Les 3 numéros sont distincts. F. Le E. 3 boules portant le même numéro. 3 boules portant numéro distinct. Le E. كيفاش توليو؟ Le E, on a 3 numéros distincts. Hein? Le E, 3 numéros distincts. معناتها تاخذ 1 3 ou moins 2. Voilà, هذوما اش معناها 3 numéros sont distincts. كيفاش يولي cardinal de E؟ فما l'ordre qui intervient ردوا بالنا شويه في l'ordre. باهي كيفاش الخدمه مش تصير 3 numéros distincts؟ مش تاخذ كعبه 1 يلزمك وكعبه 3 وكعبه moins 2. اي دونك اذا كنت تاخذ كعبه 1 قداش من 1 انت عندك؟ 8 puissance 3. الان قداش من كعبه انا تفهمنا فيها؟ الان 5 كعبات هكا ولا 8 اي دونك 8 بويسونس 1 فوا واحده 3 قداش من 3 عندكم؟ 2 3 زوج بويسونس 1 3 فما زوج كعبات والموان 2 قداش من كعبه؟ 5 بويسونس 1 فوا لوردر. اي هو اللوردر شنو هو قداش لوردر؟ صحيح قداش من كعبه هما؟ فاكتوريال 3 هذاك اللوردر. باش تقسم نورمالمون كيما قلت لكم نقسموا فاكتوريال 1 فاكتوريال 1 كل كعبه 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 دونك تقعد هي بيد فاكتوريال 3 جي 1 جي 1 صحيح دونك هذاك يبقى هذاك كالكول افير تطلع هذايا 10 80 80 نضربوه فوا 6 قداش هكا 240 240 تاع شنو؟ هذوما 80 هذه فاكتوريال 3 مش 3 80 هذيك فاكتوريال 3 اي لا هي حسبتها 3 فاكتوريال 3 هي 6 مع الفاكتوريال 3 هي 1 fois 2 fois 3 ça c'est le factoriel 3 donc il est égal 480 le compte est bon. باهي نمشيو للاف تو الاف علاش نحكي في الاف تو ليفينمون اف قلت 3 boules vertes portant le même numéro. هنا j'ai insisté بدلت يكونوا 3 boules vertes mais portant le même numéro. كيفاش تصير الحكايه هذيا؟ معناتها يا 1 يا 3 معناها 3 vertes 1 ou bien 3 vertes 3 صحيح هكا ولا؟ ايوا الكالكول. كيفاش يصير كاردينال دو اف alors؟ كاردينال دو اف 3 vertes qui portent 1 قداش عندكم من verte qui porte 1؟ 3 les vertes qui portent 3 à 1 la puissance 3 ça tu as 3 à la puissance 3 voilà plus ou bien plus 3 à la puissance 1 les vertes qui portent numéro 1 les vertes qui portent numéro 1 à la puissance ما فما كان كعب برك هي معناها 1 à la puissance 3 صحيح فوالا ما فماش اوردر في الحكايه هذه فماش اوردر خاطر 3 فيرت 1 معناها نفس الحكايه ما تعاودش ما فماش حاجه مش تعاود وكيف كيف بالنسبه 3 فيرت بورت 3 دونك لو كالكول عطينا 27 28 هذا بالنسبه للبارتيه بي سي بون on passe la partie C la partie C ايش فيها باش نبدل التيراج les tirages successifs mais sans remise cette fois-ci sans répétition tirage successif sans remise. إذا كان ولا tirage successif sans remise de 3 boules بتبيع الخدمة دي باش مش ولي تو الخدمة كيفاش؟ بالarrangement. Il s'agit des arrangements. On va former les triplés, les arrangements sans répétition. Premièrement, les cas possibles ديما نسميو cardinal de oméga, les cas possibles ce sont les arrangements 3 parmi 15. Les arrangements 3 parmi 15, 15 fois 14 fois 13. Vous êtes là برشا. Les arrangements. هي توت الكالكولاتور.
بالكالكولاتريس كيف عاد تحط 15 وتعمل شيفت وتنزل على الفوا في عوض الديفيزيون تطلع لك بي معناها 2730. 2700 تخدم هكا عندك الفوا والديفيزيون هذوك هما نخدموا بهم 2730 اما في الكالكولاتريس تطلع بي. الوغ نمشيو هذايا لي كا بوسيبل الكل. واش قلت من بعديك انا؟ قلت on gagne 2 points pour le tirage d'une grande boule. تجبد une grande boule on gagne معناها تاخذ plus 2 كي تاخذ une grande boule moins 1 pour la petite boule pour le tirage d'une petite boule. Dénombrer les cas possibles d'avoir ici بديت نتفلسف عليكم شويه انا. avoir gagner 3 points. Donc مش تجبد 3 كعبات ما تنساوش on tire 3 boules. Je veux gagner 3 points. J'ai l'événement. معناها gagner 3 points. معناتها 2 boules. 2 grands boules و petite boule. Voilà. معناها تاخذ 2 grandes boules. هذوما قداش يجيبوا لك 2 grandes boules؟ واحدة petite boule. plus 2. هذا plus 2 هذا 4 وهذا اخرى moins 1. فماش autre façon. avoir معناها plus 3 points. معناش. معناها كان هذه 2 grandes boules et une petite boule. والكالكول تو. كيفاش comment ça se fait le calcul cardinal de G. سيدي ردوا بالنا توا. Comment se calcule cardinal de G? 2 grandes boules. نمشيو نحسبوا قداش عندنا من grande boule احنا dans l'urne. La composition de l'urne. Les grandes boules كلها. وين حطيتهم ترى؟ les grandes boules. c'est 3. 7. dingue. Alors les grandes boules 2 grandes boules 2 باش تاخذ منهم زوز. Donc تاخذوا 2 parmi 7 fois et l'autre une petite boule. Les بقية هما ce sont des petites boules. من اللي بقاو باش تاخذ منهم واحدة. Donc 1 parmi 8. ما ننساوش fois l'ordre. L'ordre intervient. 3. L'ordre كيفاش يصير؟ Factoriel 3 sur factoriel 2 fois factoriel 1 donc sur des bides. هذاك يتسمى l'ordre. Alors le calcul عندك في calculatrice عندك مش عارف هذيك A27 هذيك 7 fois 2 7 fois 6 وهذه factoriel 3 sur factoriel 2 يجي 3. normalement صحيت خاطر فاكتوريال 3 هي 1 fois 2 fois 3 والفاكتوريال 2 هي 1 fois 2 مشيت نحاولك 1 fois 2 تاخذ كان 3 وحدها هذاك يطلع 3 لا 3 دونك لو كالكول تضرب على الى اكثر من 1000 قداه 1008 فوالا 1008 فوالا 1008 يطلع لو كالكول سي بون مريك باهي هذا بالنسبة avoir produit avoir gagné 3 points. باهي avoir اللي بعدها طلبت اللي بعدها هاش هي gagné 0 point. كيفاش نلقاو 0 point؟ باش تحصل على 0 point قداش شو اسمه يجبد؟ 2 petites boules و grande boule. كي ياخذ 2 petites boules ياخذ moins 2 و moins 2 يجبد كعبة كبيرة ولا 0 معناها زوز صغار وواحدة كبيرة هكا فوالا. عندك شي اوتر فاسون ما فماش 3 صغار يعطيوك موان 3 و 3 كبار يعطيوك 6 ولا قداش. دونك هذوما هما بوغ افواغ 0 يلزم زوز صغار وواحده كبيره 2 بيتيت بول اي اون غروند بول. الوغ كاردينال دو اش بالارونجمون كيف 2 بيتيت بول parmi les 8 صحيت fois une grande boule 1 parmi 7 fois l'ordre. ديما l'ordre qui intervient. L'ordre هنا كيفاش؟ fois 3. نضربوا factoriel 3 sur factoriel 2 اللي هي fois 3. لو كالكول يقعد هكا اللي هي 7 fois 6 7 fois 8 وهذه fois 7 7 fois 7 fois 8 معناتها autrement dit fois 3 1167. Voilà. باهي 167. بريك هذا بالنسبة للكالكول كاردينال دو اش. تري بيان. باهي البارتي الأخرى تو دو ليكزارسيس تعمل في البارتي الأخرى. كيس كون فا فير باش ناخذو
on répartit les 4 boules vertes dans 6 cases. Les 4 boules vertes, dans 6 cases. Les cases pouvant contenir chacune toutes les boules. Essentiel, vous avez les 4 vertes, ils vont être encasés dans 6 cases. Donc, il y a 1, 2, 3, 4, 5, هذا 6 cases. Donc 4 boules مش تحطوهم dans 6 cases. تنجم من الاربعه تحطهم في الكاز الاولى ولا في الكاز الثاني ولا تحطهم تشتتهم على الكل كعبه كيما تحب انت. هذاك اش معناه اونكازي. دونك لي 4 بول هذوما. كاستيون هاي دينومبري ام. نجم بس كاس تحط فيها زوز. تنجم تحط معها الكل. تنجم بالكاز الاولى تحط الاربعه تحطهم في الكاز. Les 4 boules encasées dans une même. Donc c'est une manière. فهمت؟ تنجم تاخذ تحط زوز في الاولى وكعبه في الثالثه وكعبه في الرابعه وكعبه في الاخيره مثلا 4. دونك عندك بليزيور فاسون. لي فاسون بوسيبل الكل. كومون جو انكاز الوغ شاكون. شنو نحب هنا؟ شو يقول لي؟ ام يقول لي chacune des cases contient au plus une boule. chacune des cases هنا chacune فيها au plus une boule. معناها ما تحطش اكثر من كعبه في الكاس. هذا الكاردينال اللي حاجتني بيه الام. كومون سا سفي كاردينال دو ام. كيفاش تراه الخدمه كيفاش من السيت راه. الوغ كيفاش نبقاو على الحكايه ذي. دونك هنا كيفاش تخمم انت؟ يعني نحبكم كيفاش تخمموا شو كيفاش في الحكايه ذي. نعملوا امبار. لان امبار لا حتى شيء. جاكيت امبار اصعب. او بلوس اون بول. اش معناها انت معناها ما تنجمش تلقى الكاس ما لقاش فيها اكثر من كعبه. تنجم فيها كعبه ولا ما فيهاش الكاس. ايش تاخذ انت؟ تاخذ مثلا لا بروميير بول. هذه لا بروميير بول باش تحطها عندها قدام من بوسيبيليتي. عندك هذه لا بروميير بول. عندك هنا لي 6 كاز نتاعكم هنا. دونك 1 2 3 4 5 6 باش تاخذ الاولانيه. وين باش تحطها انت؟ قداش عندها من شوا بوسيبل؟ هذه لا بروميير بول باش تكون هنا ولا هنا. دونك قداش عندها 6 شوا هكا ولا صاي. انت بلاسيت الاولانيه عندها 6 شوا باش تمشي للدوزيام بول. تو قداش عندها من شوا؟ 5. ما عادش عندها 6 على خاطر الاولانيه خذات صاي وتحطت. كان تعاود تحط الثانيه في الكاز الاولى مثلا تولي عندك ولي عندك دو بول دون اون ميم كاز. تولي مازال غالطه. دونك تولي الثانيه عندها 5 شوا هكا ولا انسي سويت. الثالثه قداش والرابعه قداش؟ دونك يساجي من هنا. شنو نقول هنا؟ il s'agit donc de l'arrangement A4 6. A4 6. Il s'agit d'arrangement A4 6. 4 خش عليك خاطر تعمل في التيراج سكسيسيف سون ريميز. من الكل كانوا عندك 6 كاس من بعد ولو عندك 5 ومن بعد ولو عندك 3 ومن بعد ولو عندك 2 كاس. دونك il s'agit d'arrangement A4 6. هذا A4 6 تحسبوه قداش يطلع حسيلو 300 كلك 360. باهي هذا في الاكزامبل اللي بعد. سؤال كيستيون ان. طلبت منكم لا بروميير كاز اي فيد. بروميير كاز اي فيد ما حطينا فيها شيء. لا بروميير كاز كيفاش؟ انا بالنسبه لي انا هذوما لي كاز نتاعي كالعاده. دونك هنا 1 2 3 4 5. دونك هذه تقعد فيد. لا بروميير كاز فيد. هذوما لي 4 بول نتاعك تحطوهم. دونك كيفاش باش يصير الكالكول؟ نحب لا بروميير كاز تكون فيد. 5 4. باهي هنا نحب ديما كيفاش النوعيه هذه كيفاش تريزوني. هز واحده بركه خذ واحده بركه اون بول. قداش عندها من شوا؟ 5. صحيت عندها 5 شوا. فهمنا هكا ولا؟ كملنا البول. نمشيو الثانيه تو. قداش عندها من شوا؟ 4. قداش من شوا قلت لي؟ 4. عليه 4. عليه 4 5 شوا زاده ولا تنجم تحط في هذوما زاده الخمسه هذوم. دونك هذا زاده كيف 5 شوا. فهمت؟ المهم ما تحطهاش في الكاس الاولى. دونك الثالثه والرابعه كيف معناها في الكاردينال. صحيح. دونك كاردينال دو انش مش يطلع في الاخر. هذا باش يطلع 5 قداش من كعبه؟ بويسونس
4. هذا يساجي دو قوش عليه هذا بالضبط يعوض التيراج سكسيسيف افيك روميز. قوش عليك تعمل في التيراج سكسيسيف افيك روميز، معناها قوش عليك تعمل في لي كاز تنجم تعاود جهه نفس البول مره اخرى. دونك 5 هذاك علاش 5 بويسونس 4. واش عليك عندك نومبر دو بول على بويسونس نومبر دي تيراج، مش تعمل 5 بول هذاك لو نومبر دو بول فيرت مش تحطهم هذاك هما لي تيراج، ولي كاز هما لي بول الكل هذاك يعوض نفس الحكايه هذه. دونك النوعيه هذه من الخدمه هذه خدمه تلقاوها في اكزيسات هذه تعقبكم برشا مرات. ديما حاولوا اخدموا كل كعبه بالكعبه، كل كعبه قداش عندها من شوا، وقتها اضرب لي شوا كل في بعضهم تلقى روحك وين باش تخدم بالارونجمون بالواحد هنا بالنومبر دابليكاسيون سا ديبون. هذا هو دونك في ليكزامبل من النوعيه هذه. هكاك سيدي يكونوا كملنا الاكزرسيس هذايا نتاع دي نومبرمون، وكملنا حتى السيونس الكل احنا لما حاله تو كملنا كل شيء. ان شاء الله المره الجايه سي نشوفوا حاجه اخرى. اذا كان فما عندنا سيونس مع بعضنا، مازالت عندنا سيونس اخرى اون ديريكت ان شاء الله نكون مازال عندنا واحده اخرى للناس الكل. بالنسبه ساره والاخرين تنشوفوا انتم مازلتوا في مع تقراوا مش عارف ساره عملتوا الاريتميتيك وكل شيء ولا مازال؟ والفونكسيون سيركولير، الفونكسيون كوسينوس سينوس كملتوهم هذوكم؟ فونكسيون تريغونومتريك مازلنا كي باهي. معناها عملتوا كان الاريتميتيك والاخر باش نشوف معاهم بالله، نشوف مع الاداره كان تكلموهم ولا شيء، كان انا باش نعمل لكم سيونس على الاريتميتيك. سينو خاطر الجروب هذا يقعدوا نخدموا كان الحاجات اون كومان هذوما لي سيونس لايف اون ديريكت للناس الكل، الاغلبيه يمشيو غراتيتمون. نخدموا كان البارتي كومون للناس الكل، الاخرى نوليو نخدموا مع بعض. حتى الكور هذا مازال ما دخلناش فيه. مسكتوا شويه اي هذاك علاش احنا سابقين. بون انا مشيت على الماجوريتي برشا خاطر بداو شكون كملوا، شكون انا واحد من الناس كلاسي كملته، انا كملت البروجرام كله مع حالة في كلاسي مش كيف. باهي سيدي مالا ان شاء الله يعطيكم الصحه. ميرسي بيان على البريزونس، وان شاء الله شيء طيب الناس الكل وعلى خير.